السلام عليكم. هنركب كارت 3-8 إضافي لسنترال 824 كابينة بتيجي 3/8. هنزود كارت عشان تبقى 6/16. بارت نمبر بتاع الكارت 824-83. نركب الأول وحدات التثبيت. ده مكان تركيب الكارت الإضافي. نركب مشبكين، واحد ادي التاني. بعدين الكارت البنين دول لازم يبقوا هنا الفتحتين دول والفتحتين دول كده كده اهو. بعدين هنضغط بالراحة كده. ركب الكارت. هنبتدي نحط المسامير. طبعا المسامير لازم تبقى من النوع ده عشان في كارت هيركب فوقيه كمان. نركب التاني والتالت. نقفل الكابينة. طبعا مش هتقفل، نضطر ان احنا نشيل الستيكة دي. نقفل الكابينة ونجرب السنترال. وصلنا عدة مميزة على جاك 01، ووصلنا عدة عادية على الكارت الجديد. وهنفتح الكابينة ونطلب كارت شغال. ونقلنا مثلا هنا 116 شغال. لو نقلنا الجاك بتاع العدة المميزة على 8 جاكات بتوع الكارت الإضافي شغال. ادي 16 اسف 11. المهم ان كل المخارج شغالة والكارت اتركب. وكده بقت ساعة السنترال 6 خارجي و16 داخلي. جاك من 01 لحد 16، من 101 ل116. شكرا. هنكمل بقى مع الكارت ال2/8 لما نزوده على الكابينة. اوكي. السلام عليكم. هنركب دلوقتي الكارت ال2/8، وده طبعا ممكن يركب على الكابينة الأساسية اللي هي 3/8 وبدل ده يعني، وهيبقى 5/16. بس لما أحب أزود بعد كده على كابينة راكب عليها 2/8 لازم أحط كارت 3/8. يعني ما ينفعش كارت 2/8 وكارت 0/8، لأن ال2/8 سنجل وال0/8 سنجل. أنا بختار منهم واحد بس للكابينة. فكل كارت من كروت الإضافة مينفعش تركب منهم أكتر من واحد على الكابينة. يعني أنا ركبت كارت هنا 3/8 مينفعش أكرره تاني. ركبت كارت 0/8 ما اقدرش اكرره تاني. ركبت كارت 2/8 ما اقدرش اكرره. كروت الاوبشن بتاع زيادة الخطوط الداخلية كارت واحد من كل نوع لكل كابينة، ما ينفعش كارتين. ده كارت 28/74 هنركبه زي ما ركبنا التالت بالظبط. طبعا لازم نتأكد ان الكابينة مقفولة ومفيش باور عليها، دي اهم حاجة. نركب المشبكين. هنظبط الجايد مع الفتحات اللي عند الكونكتور اللي فوق. نضغط. بعدين عندنا مسامير بتاعة التثبيت.
هنقفل الكابينة ونجرب التليفونات. حطينا الكارت، قفلنا الكابينة، هنفتح الباور، هنجرب كارت ال2/8. طبعا نحط عدة سنجل فقط، احنا لسه موصلناش الحقيقة العدة المميزة. طبعا شكل اوبريتور 124، اخر جاك في السنترال. ونقلت على اللي قبله 123. ولو حطيت اوتو انسر هنا انا هقدر اتكلم على طول. 23 22 21 وهكذا. كل الاكستنشنز شغالة من اول 117 لحد 124. وكده احنا ركبنا كارت 3/8 و2/8 على الكابينة. فالكابينة كده خدت الساعة القصوى بتاعتها 8 خط خارجي، 3 و3 و2 و8 و8 16 و8 24، فبقت 8 على 24. شكرا. كده السنترال واخد الماكسيموم كاباسيتي بتاعته 8 خط خارجي، 24 خط داخلي. وهنجرب دلوقتي، احنا حاطين عدة مميزة على الكارت الأولاني في جاك 01، وعدة مميزة على الجاك 10، وعدة عادية على الجاك 24. وهنبتدي نجرب. عدة 110، عدة 124، برضو ممكن الأوبريتور يطلبهم عادي جدا. كده السنترال خد الساعة القصوى بتاعته، جربناه وجاهز للتركيب. شكرا. الحقيقة كنت عايز أوضح إن إحنا لما بنركب على الكابينة 3/8 كارت 2/8 لوحده عشان الساعة تبقى 5/16، ترتيب الأرقام الداخلية المفروض على الكابينة الأساسية هينتهي عند 108، وهيبقى فيه كارت 2/8 الموجود. الجاك ده مش هياخد 109، مش هيبقى جاك 9، لا هياخد جاك 17. هيبقى أنا عندي الترقيم 108 117. أرقام 109 ل116 لو أنا طلبتها في الحالة دي هتديني بيزي، لأن دول محجوزين لما نركب الكارت 3/8. لكن أنا ممكن أخش على الجاكات من 17 ل24 طبعا أغير أرقامها. أنا بس حبيت أنبه إن إحنا لو ركبنا كارت 2/8 وما ركبناش كارت 3/8 الجاكات هيبقى ترتيبها 8 17، فالترقيم هيبقى من 108 من 101 ل108 ومن 117 ل124. الأرقام من 109 ل116 مش هتبقى شغالة لما نيجي نجرب السنترال. شكرا.